ياهو اللي علمك تجرحني وتروح، ويا ريت العمر كله يعيش حاير. دقلي بيا وجه لو باكر تطيح وترد ما تلقى لك بالروح خاطر. وذكرك بالجرح وش قد نياشيني بقفاي وجفك اللي يرسم خناجر. رحت بس من رحت ما حاسب حساب. اذا دار الزمن شو تقول باكر؟ خايف بالغدر ما تنبني احلام، ولا قلم الكذب يرسم مناظر عجيبة. الما يعيش بذرة احساس ويريد على القوافي يصير شاعر. مو كل من يدور الطشة يرتاح، مصيره يطيح ذاك كان طاير. ترى اللي يلبس وجه هم باكر يطيح، وانت بكل وجه قاعد تتاجر. اذا ناوي السفر روح الله وياك، واخذ كل ذكرياتك من تسافر. بعد ما عندي ويا لي الحسبات، ولا اقلب صور واقرا الدفاتر. كابرتش كثر بس ما نفع بيك، بعد مو مال هم اقعد وكابر. طويت الصفحة ذيك وكل الاحلام، وبنيت من الدموع وياك ساتر. مو كل اللي نريده تحقق وصار، بعد ما بي حيل اقعد وناطر. عمر من هم قاضي بخرط الخدود، تعالوا شوف طبعات الاظافر. نذرتش كم نذر حتى ابقى وياك، وعليش كم نذر للفرقة ناذر، وعليش كم نذر للفرقة ناذر.